سيدنا موسى عليه الصلاة والسلام قال يا ربي بغيت نشوفك. قال لي الله تعالى ما تقدرش تشوفني. قال لي يا ربي بغيت نشوف. قال لي دور شوف الجبل، انا غادي نوقف قدام الجبل وغادي نبان الجبل، شوف الجبل اللي هو صلب وحجر قاصح اش غيوقع ليه. ملي الله سبحانه وتعالى تجلى للجبل اش وقع الجبل؟ جعله دكا وخر موسى صائقا. داك النور اللي ضرب على الجبل دك الجبل ولا تفرتت في البلاصة، وموسى عليه الصلاة والسلام تلاح لصعوب. ملي فاق فلما افاق قال سبحانك تبت اليك. اذا كان الجبل بالعظمة ديالو ما استطاعش يواجه الله سبحانه وتعالى، فكيفاش حنا البشر الضعيف يوم القيامة؟ يوم الله تعالى يتجلى لهذه الدنيا هذه باش يرفعها، كيفاش نقدروا حنا البشر الضعفاء؟ ما نقدروش، ما نتحملوش هذاك اليوم. لهذا كيقول الله سبحانه وتعالى قتل الإنسان ما أكفره، يعني قتل الإنسان ما أجهله. كيتجاهل الإنسان، كيتعامل بالميزان ديال الدنيا، وما كيفكرش أمام الله سبحانه وتعالى أنه كاين ميزان ثاني.